السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم آية الحسيني. في الفيديو ده هنتكلم ان شاء الله عن المد بالالف، وان شاء الله بعد كده هنتكلم عن المد بالياء والمد بالواو عشان نكون خلصنا المدود. بالنسبة للمد بالالف، اول حاجة هنتكلم عنها ايه شروط المد بالالف، او عموما في شروط هتلاقيها متكررة في المد بالالف والمد بالياء والمد بالواو. فهنتكلم النهاردة عن شروط المد بالالف. اول حاجة ان هو لا يأتي في اول الكلمة، مفيش مد هيجي في اول الكلمة. تاني حاجة ان المد ما بيكونش عليه اي حركة، ولا فتحة ولا كسرة ولا ضمة، بيكون فاضي كده معلوش اي حاجة. تالت حاجة ان هو اخو الفتحة. يعني ايه اخو الفتحة؟ يعني الحرف اللي قبل المد بالالف على طول لازم يكون عليه فتحة، لازم. رابع حاجة ان هو مش بيكون عليه همزة. تمام، يبقى عشان اقول ان ده مد بالالف واكون متأكد منه، يكون طبعا مش في اول الكلمة، مش عليه همزة، يكون الحرف اللي قبله عليه فتحة، يكون هو نفسه معلوش اي حركة، لا فتحة ولا كسرة ولا ضمة. اول ما اجي بقى ادرس او اعلم ابني المدود وبعلمه دلوقتي المد بالالف، هاجي على سبيل المثال اديله مثلا حرف الباء واحط عليه الفتحة. هقول له انطقه لي، هيقول لي باء، اروح عامله له كده واروح جايه كاتبه له تمام فتحه ومعاه بقى مد. ده بقى المد بالالف. اقرا لي بقى، انت هنا كنت بتقول با حركه قصيره، تعالى هنا هنقول ايه؟ با. عامل زي ما يكون ايه بمسك استك وبشده قوي. هنا كنت بقول با بس، لكن هنا با. هنيجي في التاء تا، لكن لما مديها بالالف تا. هنيجي في الساء سا، لكن لما مديها بالالف سا. وهكذا هتمشي معاه بنفس النظام ده لحد ما توصلي للياء. هيقولك يا وتعمليها له ممدوده بقى طبعا بالالف، يقولك ايه؟ يا. وبرده ممكن تجيبي استك وتقولي له ان ايه لما بنمد الكلمه زي ما بنشد الاستك كده. هو ده يعني شبهي له المد بالمثل ده. فباجي هنا اقول ايه؟ با تا تا ثا يا. حركة قصيرة. لكن لما بتيجي بقى فيها المد بالالف بقول ايه؟ با. لما يبقى فيها المد بالالف تا ثا يا. طب انت خلاص بقى وعارف شكل المد بالالف والحرف اللي قبليه كان عليه فتحة، وتأكد منه كويس جدا. ابتدي بقى كلميه. هاتلي بقى كلمات كده بصوت الباء، احنا قلنا باء، هاتلي بقى كده كلمة بصوت الباء. باء، يلا دور معايا، عايزين حاجة فيها الباء. ومع بعض كده لحد ما يقولك كلمة على سبيل المثال ايه؟ باب. طب تمام، احنا خدنا صوت تا. طب شوفي يلا تعالى ندور مع بعض على كلمة فيها صوت التا كده. تا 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 تاب. تمام. طب تعالى معايا، وهكذا كل صوت انت اديتهولي ولغاية الياء يجيب عليه كلمة. او مثلا قولي له هات، يعني هات اي كلمة بقى فيها مدود وانت معاه بقى. سماء، كتاب، اي كلمة فيها مد بالايه؟ بالالف. تمام، هو كده عرف المد بالالف. هتتعاملي معاه بقى وتكلميه في ايه بقى؟ هتقولي له بقى كلمة باب دي كام حرف؟ هيقولك ب، ألف ب. يعني كام حرف يا حبيبي؟ 3 حروف. لكن طب كام صوت؟ تعالى اقراها لي كده. با ب. ده كان صوت ده صوت، يعني كانت صوتين، يبقى عبارة عن 3 حروف ولكن صوتين اتنين. كده احنا بنعلمه اللي هو التحليل، وبعلمه القاعدة بتاعة المد، ان المد في الصوت بيكون ايه؟ مرتبط بالممدود ومش بيسيبه. وبرضه هتكلميه هنا عن ان حرف ده اسمه الحرف المد اللي قبليه ده اسمه الممدود. هتبتدي بقى انت خلاص عرفتي المد بالالف واديتيله كلمات عليه وبقى فاهمه كويس. ايه اللي مطلوب من حضرتك؟ مطلوب منك تكتبي له كلمات فيها مد بالالف. على سبيل المثال كلمة سماء، وتقولي له ايه؟ حللها لي الحروف. هيحللها لك سين ميم الف همزه. وتقولي له بعديها ايه؟ طب حللها لي يلا ليه مقاطع. هيبتدي يحللها لك سين والميم لازقه في الالف، ويبتدي يحللها لك ايه؟ والهمزه. يبقى انت كده علمتيه القاعده بتاعه المد والممدود، ان المد دايما مرتبط بالممدود في حاله ما بكون بحلل المقاطع الصوتيه. لكن طبعا لما بقول له حروف بيفرطها لك لحروف. هتقولي له مثلا برضو تديله امثله وتقول له خرج لي المد والممدود. هيقول لك ان المد هنا الف والممدود اسمه ايه؟ الميم. تمام. وبكده هتكوني عرفتيه ببساطة المد بالالف. وشكرا لحسن استماعكم، وما ننساش نشترك في القناة ونفعل الجرس، ولايك وشير للفيديو اذا عجبكم علشان يفيد غيركم يعني. وشكرا لكم، السلام عليكم.